Moi j'interpelle، كنخاطب العقول، كنخاطب الثقافة اللي كاينه في العقول، ماشي تنخاطب الرجلين يماركيو بيت ويساليو. لا لا، انا الكره كنعرف شنو هي، كتلعب على les détails، كنعرف وكنعرف le regret، وعندي le regret بحالكم وبحال المغاربة كاملين. حتى حنا كانوا les occasions، لو كان ماركيناهم لو كان قتل، ولكن لو كان انا ما عنديش. من يصفر l'arbitre c'est du passé في ال football. Donc هاد l'état d'esprit ماشي خصنا نديروه حتى نكونوا غادي نمشيو نلعبوا الكره، نلعبوا الماتش، ولا نديرو حتى نديرو التجمع، ولا حتى نديرو ال rassemblement. لا، non، c'est une culture. هاد la culture ولا هاد الثقافة الا بغيتي تكون عندك في la Coupe du Monde، خصك من دابا تقول السي انا la Coupe du Monde كاينه في ذاك التاريخ، خصني نكون physiquement مزيان، خصني نكون mentalement مزيان، خصني نكون concentré، خصني نكون في les meilleures conditions باش نعطي le mieux de moi-même.